هذه احنا في الجزائر نتكلموا عليها، هي ما عندها حتى علاقة في كره القدم. اللي يخمم هذا الشيء هذا غلط جدا. ليش كيف؟ احنا لان ما كاش، كاين بزاف الفرق الوطنيات ما يجيوش من افريقيا. كاين اللي كيما احنا كي داروها في الجزائر، كاين بلدان اللي الجزائر هي استقبلتهم، يبعث لهم طيارة، كل شيء. ما عندهمش، ما عندها حتى معنى. موتسيبي هذا، سمحوا لي، موتسيبي هذا c'est un homme d'affaires، انسان تاع الاخر. mais في كرة القدم، اللي جا لكرة القدم، انا على حسب رايي هلك كرة القدم في افريقيا. وعيسى حياته كان هو اللي عملوا، عيسى حياته سيد علي زادوا. نعرفوها كاش تصير la CAF، نعرفوها كاش تصير. شنو يعني رجل اعمال تقصد؟ business؟ رجل اعمال هذا رجل اعمال. la CAF لازم لها انسان واحد اللي موالف يكون في هذا السير تاع la CAF وممكن يكون لا، ولكن قاعد يحسب في يحسب كاس افريقيا. لا، علي بالشيخ. نعم. يحسب، انا متفق معك، ولكن يحسب الموتسيبي ان اولا كانت هناك زيادات في الايرادات المالية بالنسبة لكاس افريقيا، ما بقاش كما الاول. قد زادني.